السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين في أحسن صحة وعافية إن شاء الله. جمعة مباركة على الجميع يا ربي بكل ما كتمنوا. اليوم نتقاسم معكم فطائر بالدقيق ديال الذرة، كيجيو غزالين هشاشين كيذوبوا في الفم، حصرية على القناة ديالي، كنتمنى تجربوهم. ندوزو الطريقة والمقادير في نفس الوقت. كنحتاجو الكاس كبير ديال الدقيق ديال الذرة، مقادير اللي هما مضبوطين ووصفه اللي هي صحية يا البنات، غير جربوها. كنحتاجو الكاس كبير ديال الدقيق ديال الفينو، فطائر اللي صحية لينا ولوليداتنا. نفس الكاس باش عبرنا الدقيق ديال الذرة، كاس ديال الفينو كاس ديال الذرة، مقادير اللي هي بسيطة موجودة في كل بيت. كنتمنى تجربوهم، شي حاجة اللي زوينة وصحية. كنضيفوا شوية ديال الملحة، معلقه مع مرش ديال الخميره الفورية، معلقه ديال سنيده مع مرش حتى هي. مقادير اللي هي بسيطة. عندنا معلقه كبيرة ديال البوابو كيعطي واحد الشكل اللي هو غزال. كنضيفوا واحد الخميره 7 غرام، واحد الفاني، كنخلطوه كالنواشف مزيان، راه بلا زبدة بلا زيت، شي حاجة اللي صحية يا البنات، غير جربوهم. كنضيفوا 2 كيسان كبار ديال الماء، نفس الكاس باش عبرنا الدقيق. نضيفوا دابا 2 كيسان وغنزيدو نص كاس، مقادير اللي هي مضبوطة، الماء يكون دافي، وكنخلطوها هكا بدا بال fouet، بلا ضراب بلا دليك، شي حاجة اللي هي سهلة وبلا مجهود، مستحيل تجربيهم وما تعاوديش. شي حاجة اللي هي رائعة وصحيين، بلا عذاب بلا تماره، وصحيين في نفس الوقت. تضريهم فرنشتين تيجيو هشاشين كيذوبوا في الفم. كنغطيوهم وكنخليوهم على جنب حتى تيخمروا. كما كتلاحظوا هما تخمروا هكا معنا هكا مزيان، كما كتشوفوا تيجيو رائعين والعجينه ديالهم غزاله. مقادير ليا مضبوطة يا البنات، حصرية على القناة ديالي. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا اشتراك واعجاب بالفيديو و partage مع الاهل لتعم الفائدة، فضلا وليس امرا. كنديروا المقله ديالنا كتسخن، كنضيفوا لها واحد نص معلقه صغيرة هكايا ديال الزيت، هي واحد شوية. يجيو رائعين هاد الفطائر، فطائر سائله وبالزربه كتوجد، وكيجيو مقرمشين وهشاشين وبالزربه كيوجدوا فرنشتين وصحيين لينا لوليداتنا. والفطور ديال المدرسة الصباح شي حاجة اللي هي رائعة يا البنات. كنعرفوا وليداتنا الصباح ما تيقدوش يفطروا، هادو راه صحيين لوليدات الصباح. كما كتشوفوا تيجيو رائعين ومذهبين، كيعطيونا هاد اللون الذهبي، راه تيجيو هشاشين كيذوبوا في الفم. كنستمروا هكا حتى كنساليو الكمية اللي عندنا كلها. راه بالسربه كيوجدوا يا البنات، بلا عذاب بلا تماره، راه احسن من البغرير. كما كتشوفوا غير كاس ديال الدقيق والذرة تيعطيونا هاد الكمية اللي هكا تبارك الله كثيرة. نديروا لهم هكا واحد شوية ديال العسل من الفوق اولا ال confiture اللي كان عندكم موجود، كندير لهم العسل كيجيو غزالين، كيجيو مقرمشين وغزالين كيذوبوا في الفم يا البنات. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا اشتراك واعجاب بالفيديو، الله يجازيكم بالخير. وكنزينوهم باللي كان عندنا موجود. انا درت لهم هكا واحد شوية ديال الزريعه هكا ديال اليقطين، كتجي غزاله، كتعطيهم واحد المنظر وواحد المذاق اللي هو غزال. ولا شوية د اللوز اللي كان موجود. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.